مرحبا. يقول الإمام علي عليه السلام: طلبت الراحة لنفسي فلم أجد شيء أروع من ترك ما لم يعنيني. الإمام علي اختصرها بهذا الحديث. اكو بشر يخلي بعقله شغلات هواي ما تعني. أنا اليوم اخلي بعقلي الشغلات اللي تفيدني، اعوف السياسة، اعوف المجتمع، اعوف نصيحتي للشباب، نصيحتي للبنات. لا تخلي بعقلك شغلات راح تدمرك، راح تأذيك، لا تصير فضولي. انتبه، انتبه لعملك، انتبه لعائلتك، انتبه لراحتك، واستعمل طريقة، يعني استعمل طريقة اني ما اعرف او ما ادري.